عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية. هذه الحلقة رقم 505. وندخل في محور إن الشرك لظلم عظيم. يعني المحمديون بطوائفهم يظلمون رب العالمين. الشيء المضحك إن أقول لك الله، طب والجماعة اللي في القطبين، القطب الشمالي وإذا كان حد في القطب الجنوبي واللي في غابات أفريقيا واللي في الأمازون اللي مش وصلت لهم دعوة الإسلام، دول هيبقى مصيرهم إيه وحاملين هم الناس دي؟ طب يا أخي مش تبقى تكون الأول مهتدي الأول؟ يعني لابد الأول أن تؤمن بالقرآن وحده حديثا كما أمر رب العزة جل وعلا، فأي حديث بعده يؤمنون، فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. يعني أنت الأول شوف أنت ضال ولا مهتدي الأول، وبعد كده دور على الآخرين. يعني ابدأ بنفسك. حقيقة الأمر أن المحمدين ومعه القرآن الكريم هم أكثر ضلالا من المسيحيين ومن اليهود ضالين. يعني الجماعة التانيين هم يفهمون الإسلام بأفعال المحمدين. إذا كان المحمدين بيقتلوا بعض يقول لك هو ده الإسلام. يعني طبعا هم بيقولوا نحن مسلمون، نحن الإسلاميون، وعشان كده يقال عليهم إسلامست. فاللي بتفعله داعش وبتفعله الوهابيين وبتفعله السعوديين وبتفعله المصريين وبتفعله الحوثيين وبتفعله الإيرانيين، كل منهم ينسب فعله إلى الإسلام. فبالتالي هي دي الصورة المشوهة التي سوقوها للعالم عن الإسلام، وليسوا بدعا في هذا، لأن أول ناس عملوا كده هم الخلفاء الفاسقون، أبو بكر وعمر وعثمان وعلي والأمويين والعباسيين والفاطميين والعثمانيين. عملوا كل المساوئ من احتلال، من غزو واحتلال وسبي واغتصاب وسرقة وسلب ونهب، ولا هو ده الجهاد الإسلامي. فبالتالي يعني احنا يعني هنا نوعين من الشرك. الشرك العقيدي ان هم يعني فيما بعد الخلفاء بقى في العصر العباسي وغيره قدسوا غير الله سبحانه وتعالى، آلهة وأولياء إلى آخره. وكفر وشرك عملي بالقتال والقتل والاحتلال والغزو والسلب والنهب والسبي والاغتصاب، اغتصاب النساء، ولك ده هو الإسلام. المشترك بين الكافرين جميعا من محمديين ومسيحيين وغيرهم أنهم يقدسون البشر، والمحمديون يتفقون على تقديس وعلى عبادة إله سموه محمد، مخالف تماما ومناقض تماما لما جاء في القرآن الكريم عن خاتم النبي محمد عليه السلام. لكن هم يتفقون في تقديس محمد الإله بتاعه، وبعدين يتفقون في أنهم اخترعوا أحاديث شيطانية نسبوها للنبي محمد وإلى الأئمة وإلى كذا وكذا وجعلوها فوق القرآن الكريم. ده المشترك بهم. هنا بقى الظلم العظيم. ليه؟ أنك قد تظلم بشرا مثلك فلا ظلم، لكن أن تظلم رب العزة جل وعلا ده بقى الظلم العظيم. تظلم خالق السماوات والأرض. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي أنزل على عبد الكتاب ولم يجعل له عوجا. تظلم خالق السماوات والأرض، تفعل هذا كله وتقول ده اللي ربنا قال لنا عليه. تجعل أحاديثك وكذا فوق القرآن الكريم وتقول لك دي بتنسخ أي بتلغي أحكام القرآن الكريم. هذا كله ظلم عظيم، وهذا ما وقع فيه المحمديون على اختلاف طوائفهم. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.